صباح الخير، سأتحدث في هذا الفيديو عن أصابع القدمين ومعناها في تفسير الأحلام. سأبدأ بالإبهام ثم السبابة ثم الوسطى ثم البنصر ثم الخنصر من اليسار إلى اليمين. في البداية ترمز القدم لحياة الشخص، قدم الإنسان ترمز لحياته كما قلنا سابقا في الفيديو عن القدمين، وكونها مكسوة بحذاء أو عدمه ترمز لوجود سلام أو عدم وجود سلام في حياة هذا الشخص. فإذا كان حافي القدمين فلا يوجد سلام في حياته، إذا كان يرتدي حذاء فيوجد سلام في حياته. والآن سنتحدث عن الأصابع. فالأصابع تمثل جوانب في حياة هذا الشخص، لأن القدم تمثل حياة الشخص فالأصابع تمثل جوانب في حياة هذا الشخص. أولا سنبتدئ بالإبهام. الإبهام يرمز الإبهام للأمور الأساسية في حياة الشخص، أو كما نسميها الركائز في حياته، فهو أطول أصابع القدم وأغلظها، ويحتل أكبر مساحة من أصابع القدم جميعها. وعند وجود جرح أو ألم في هذا الإصبع فهو دليل على وجود مشكلة عند هذا الشخص في أولويات حياته وأساسياتها. فمثلا مشكلة عائلية، لأن العائلة هي من أساسيات حياة الشخص، أو مشكلة معاصي لديه، فهنا عنده مشكلة في علاقته مع الخالق، أو مشكلة مع شريك حياته، لأن هذه الثلاث أمور من أساسيات حياة الإنسان. إصبع السبابة للقدم يرمز السبابة للقدم لعلاقة الشخص بالأصدقاء أو الأشخاص خارج إطار عائلته. وفي الوضع الطبيعي يكون هذا الإصبع أقل من طول الإبهام، ولكن إذا زاد طوله على طول الإبهام فهذا يعني أن هذا الشخص يهتم بأصدقائه أكثر مثلا من اهتمامه بعائلته، وهذا خطأ. أما وجود جرح في هذا الإصبع فدليل على وجود مشكلة في علاقة هذا الشخص بأصدقائه. الوسطى يرمز الوسطى في الحلم للمجتمع المحيط بالشخص من المدرسة أو الجامعة أو مكان العمل، ووجود ألم أو جرح أو مشاكل في هذا الإصبع دليل على وجود مشاكل تؤلمه في هذه المناطق في حياته. البنصر يرمز لعلاقة الشخص ببلده التي ولد فيها، وانتمائه لبلده واهتمامه لقضايا بلده، ويجب أن يكون له الأولوية الرابعة في حياة الشخص بعد الله والعائلة كأولوية أولى، ومن ثمة الأصدقاء والمجتمع، ومن ثمة البلد. وطول هذا الإصبع في الحلم أكثر من باقي الأصابع يدل أنه يهتم ببلده أكثر من أولوياته الأخرى، وهذا أيضا خطأ. ووجود جرح في هذا الإصبع دليل أن هذا الشخص مرفوض من بلده ومن شعبه، قد يكون لاجئا مثلا. الخنصر أو الخنصر يرمز الخنصر إلى الإنسانية جمعاء، ولها الأولوية الخامسة في حياة الشخص. ووجود جرح أو مرض في هذا الإصبع دليل أن هذا الشخص لا يهتم بالبشرية والأرض وإخوته البشر. وإذا كان طول هذا الإصبع أطول من باقي الأصابع فهو دليل أن أولوياته خاطئة، فيهتم بالبشرية مثلا أكثر من أصدقائه أو عائلته. والآن سأتحدث عن وجود قطع في إصبع القدم. وجود قطع في أحد أصابع القدم دليل على وجود شرخ في العلاقة بحسب الإصبع المقطوع، أو قد يدل على فقدان شخص من دائرة الإصبع المفقود في حياته، سواء بالموت أو بالطلاق مثلا. فقطع إصبع الإبهام مثلا دليل على وجود معاصي أو شرخ في علاقة هذا الإنسان بالله، أو ممكن أن يكون هناك طلاق بينه وبين زوجته، أو يمكن أن يفقد أحد أفراد عائلته، سواء شرخ في العلاقة أو قد يفقده بالوفاة مثلا. أما وجود أكثر من 5 أصابع فهو دليل أن هذا الشخص لديه علاقات زائدة في حياته لا داعي لها، تستنزفه وتقلق راحته، وعليه بالتخلص منها. وشكرا.